وعي على البحر ولا احلى من هيك. كانت تشالنج كم وقفه بقدر اعمل، قديش بقدر اكتشف من قضاء البترون بثلاث ايام. امبارح عملنا 19 وقفه، 19 اكتشاف. اليوم في 15 محل نطرنا. 3 ايام، داي 2 اوت اوف 3 بالبترون. ببلش هلا وقفه هيك سريعه على البحر مع الصيادين. واحد عن جد بيروق راسه، الهواء جاي من البحر، صوت الموج، ومنقلع من صفر. طلوع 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 لا اكثر من 2000 متر بعدنا بقضاء واحد. الخبرية كيف بلشت؟ مثل ما هي. الخبرية بلشت انه كنا قاعدين بكورونا لوك داون، ما فينا نعمل شيء، وانا كنت بدبي وجيت ما عندي شغل. فحكيني ابونا الضيعة قال لي بول في 3-4 معزيات للبيع، حبك تيجي معي تنشوفهم اذا منيح، لانه انا عامل مهندس زراعي. قلت له ايه ما عنديش مشكلة بيجي ابونا. فخلص المشوار انه حبيت انا المعزيات واشتريتهم. هلا هالمعزيات كانوا حبالة. جمعتين 3 خلفوا هالمعزيات ودقوا لي المعزية عم بتخلف، طلع بدك تحلب المعزية. قلت لهم كيف بدنا نحلب المعزية؟ قال بتحلب المعزية بهالطريقة. حلبنا المعزية، مبسوط أول مرة بحلب معزية. حامل ساط الحليب بيجي فيه على البيت، بقول لها مرتي بونجور معي ساط الحليب. من وين جبته؟ قلت لها من المعزيات. شو بدي أعمل فيه؟ أول يوم كبينا السطل، ما عرفنا شو بدنا نعمل فيه. تاني يوم قلت لها مرتي حرام المعزيات وعم بتعذب تأحلبهم، خلينا نشوف شو معقول نقدر نعمل بالحليبات. فأول شي لمين التجأنا؟ كل واحد لأمه. مام عنا حليب شو بنعمل فيه؟ الأمات لمين التجأوا كمان لأماتهم. فمن الأمات صرنا عند الستات وقالوا فيكم تروبوا تعملوا لبن أو فيكم تعملوا جبنة. قلنا بنجرب نعمل جبنة. أول كم قالب جبنة شو صار فيه؟ فرط ما مشي حاله. بعد 3-4 أيام صرنا حاطينا مثلا حطينا انه هدف بدنا نوصل تنعمل قالب جبنه. بعد 4-5 ايام من بعد ريسيرش انترنت وشلنا الغبره عن الكتب وشفنا كرات الجامعه، فاخر شيء وصلنا لمرحله انه طلع معنا قالب جبنه. لمين بدنا ندوق؟ للامات. دوقنا هو طيبين اكثر ما نحن بنعملهم، طيبين هالجبنات. قلت لها مرتي يلا هيك نبلش نعمل. صرت انا مبسوط، من ال4 معزيات صار عندي 40. يعني مشيتوا حالكم الموجود and finding solutions. قلعنا بطريقة كتير سمبل وكتر خير الله الكل عم بدوق الجبنة عم بحبها، وصار عنا ويكلي كاستمرز. مرتي ساعدتني كتير وهي مينلي مستلمة التصنيع، وانا شغلي اكثر بالمزرعه هلا تهتم فوق تنكبر برودكشن الحليب تنقدر نكبر المصنع لقدام. كثير حبيتكم مزارعين المودرن. هذا البلدي او الجبنه اللبنانيه اللي اجمالا بتكون مبرومه برا. صحيح. كله فريش. بلدي بقر. هيدا بلدي بقر. هيدا بلدي معزه. هيدا بلدي معزه. واو كل وحده محل. كونسيستنت قاسيه ضب على بعضها، طريه، ريحتها اقوى، ملوحتها اقوى، السموثنس تبعها والاسيديتي الكتير قوي
بتقرص لسان، بتقرص سقف الحلق، بتفوت على كعب الزلعيم. مرحبا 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 مرحبا. اهلا وسهلا. لك احلى باحلى اللحام بالدنيا. حبيب قلبي، كيفك سيد انطوني؟ انا منيح. منيح؟ حيل عليك منيح ها؟ انا عظيم عظيم عظيم، مبسوط قد الدنيا. انا الملحمه معي رخصه من سنه 83 خدتها عن ابو عبود يعني بيي، والحمد لله ماشيين فيها، صار لنا 30 40 سنه فيها. انا بدي احكي له عقيد، كله عيب. كله عقيد. بتجيب الخروف وانت بتجيب جيب الخروف البقر المعزه كله انا لازم واحد يوصيك قبل بوقت او دائما فيه. على طول من التنين للاحد. شارب البونجور. الله معكم. هو اللي مبين من هون هو يمكن صليب كتير كبير، بس هي شغله اكبر بكتير كتير كتير كتير. 100% مثل ما عم بتقول هي الفكرة كتير جديدة. نحن عم نحكي عن مشروع مش بس الصليب، الصليب هو الإليمون الوحيد يلي طالع بقلب هالمشروع، ولكن نحن عم نحكي عن منطقة 50,000 متر بخدمة الزوار وبخدمة السواح. فإذا هو نحن عم نحكي عن سياحة دينية بيئية غذائية بالوقت ذاته بقلب هيدا المشروع. نحن قلنا 5 سنين بلشنا وصلنا على خواتيمها. ان شاء الله الافتتاح بسبب الاوضاع هي اللي اخرتنا، ولكن ان شاء الله قريبا يكون الافتتاح مفتوح للكل. بتحب ضيعتك اكيد، وانت لك دعوتك بتعتقد اكثر بكتير من انه بس تكون بالكنيسه، فخدمت ضيعتك بفكره جديده ان شاء الله الكل بيتعلم منها. عنا ارض للوقف، كيف نستفيد منها تنطلع مصاري ما ناخذ من الكل. نحن قديش فينا نستثمر بقلب هالاراضي حتى لا ترجع لخدمة الإنسان المجتمع المحلي والأكبر شوي صغيرة. وهيك كانت الفكرة إنه هالتلة موجودة بعيدة عن الرعية ولكن للرعية. بقى قلنا ليه ما بنعمل مشروع سياحي بيتناسق مع منطقة البترون يلي فيها معروفة منطقة البترون، منطقة القديسين. الاوريجينال بالصليب انه عم نشوف هالاذرع، هالايدين، ايدين الصليب يلي هن واقفين بالهواء 10 امتار بعرض 5 امتار بارتفاع 5 امتار. الايدين بيساعوا 200 جوا و200 على السطح اذا هيدا قاعدين وبيحملوا دقلهم وكل شيء. اهلا وسهلا، نحن فرن الساحه بسمار جبال كار بنيامين. بلشين لنا تقريبا 5 سنين، هلا فتنا بالسنه الخامسه. اتس فاميلي بزنس، انا والبابا والماما وابن خالي والشباب اكيد بيساعدونا. بلشنا فرن وصرنا نتطور شوي شوي. نشتغل على الميزان لنا 5 سنين، يعني بنعجن على الميزان، زين العجينه بالمحل على الميزان، كل عجينه لها وزنها. يعني هيدي 150 جرام، زعتر 170 جرام، اللحمه 70 جرام، بيتزا 300. كله بنشتغل على الميزان ان شاء الله بنعمل 1000 وحده بالنهار. يا هيك ترويقه يا بلا. بدكم تشربوا شيء معه؟ صحيح. بالاجواء كنيسه الرواق، تحسوا حالكم رجعتوا 500 سنه ورا.
من بعد البرمة كفينا وصلنا على فرن الساحة. فرن الساحة بنص ساحة سمار جبال. سمار جبال بالبترون مش بجبال، في كنيستين ولا أروع من هيك، القلعة اللي شفتوها بالدرون، ومنكفي البرمة. بس وقفة هالعجينة الغير شكل، خبز طازة، بيض، لبنة، بيتزا، والعائلة كلها سوا عم تشتغل بالمطبخ. الجو عندهم بياخد العالم. مر نهرة شفيع الضيعة، كنيسة قديمة بتفاصيلها، كل تفصيل، البلاط، الحفر على الحيطان، الحجر، حتى الكنيسة ساعة الكبرموها بتحسوها انه منا 100 و200 سنة، عم نحكي ب1000 ويمكن شوي اكثر. حتى ساعة بتطلعوا بالجرس شو مرسوم عليه، شو محفور عليه، منا من عويدنا وخاصة بالكنيسة الجديدة. إذا هيدي شفتوها حلوة، هات نروح سوا نشوف يلي بعد أحلى بكتير. هاي شقفة وحدة، ما في شيء بيمحي تاريخ لبنان. تفاصيل الحجر، المعاصر، الديتيلز، كل صخرة منقوشة، كل زاوية بتطلعوا فيها بتتخيلوا ميات أو ألوف السنين. وبعدين توصل على محل في كنيسة حلوة كتير كتير حلوة، بتفوتوا لجوا، وحيدة يمكن بالعالم. امبرسيف. الشجرة الراكبة على القد اللي طالعة بالسور يلي مغطيتها كلها، الشمس ما بتفوت عليها ابدا. الارض مش معقول. كيف روي، كيف نقينا برماتنا؟ هنا برماتنا حبينا نفرجي شيء بالباترون يمكن غير عن بقية القصص يلي عم تفرجيها، شيء بنتميز فيه وحرام العالم ما تعرف فيه، يلي هو السياحة الدينية. الباترون فيها كتير مواقع دينية ومن الساحل للجرد، فحبينا هيك بكل منطقة بهال3 أقسام، ساحل وسط وجرد، كون عم نفرجي كم محل فيهم يزوروهم، وكمان بنفس الوقت حيلا حدا يعني من أي طائفة في يكون عم بيزورهم كمان. ببرمتنا من كفي وصلنا على دير مار يوحنا مارون بكفر حي. دير كتير عظيم، كتير مهم، وما بعتقد انتم بتعرفوا قديش اهميته، قديش في حضارات قطعت عليه، جنريشنز يعني ميات السنين. نحن هون بالمركز البطريركي الأول مع البطريرك يوحنا مارون يلي هو أسس الكنيسة المارونية ضمن الكنيسة الأنطاكية سنة 685. من بعد مار يوحنا مارون البطريرك الأول، البطاركة انجبروا ينتقلوا إلى جرود جبال لأنه هون كان قريبة من الساحل، حتى يبعدوا شوي عن إمكانية الاضطهاد أو سهولة الاضطهاد. وبلشوا من فوق من ينوح بجرود جبال، بينوح سيدة ينوح دائما كان بمراكز البطريركية ياخذوا شفيعتهم السيدة العذراء مريم. هالدير كان مزدهر جدا، وصل يبقى في حوالي 150 راهب، ولكن الاضطهادات كملت. تاريخ الدير هو مثل تاريخ شعبنا وتاريخ وطننا لبنان، فيه عدة تفاصيل مبينة، من تحت شيء بالنص شيء، صحيح نزاد عليه فترات على طول. بيلفت النظر اول ما تفوت، يمكن من الكثير محلات قليلة بلبنان كنيسة ب3 أجراس صح مضبوبة جوات حرم الدير، جوات حرم. هيك كان اذا بدك الهندسه الاديار اللي كانت على طول في هيك نوع من ممشى داخلي وساحه داخليه وكذا، حتى الرهبان هن يقدروا يصلوا فيها. اخر بناء صار فيه او ترميم صار فيه على ايام البطريرك يوسف اسطفين.
بال 1812 البطريرك يوحنا الحلو أمر إنه هالدار مثل عين ورقة يتحول إلى مدرسة إكلينيكية لتنشئة الكهنة. بلشت كمدرسة إكلينيكية وبعدين مدرسة مفتوحة للعلمانيين، بلشت تاخذ دور كثير مهم. 1820 1840 1860 1870 أخذت دور كثير مهم كموقع ثقافي. كانوا يعلموا هون المدرسة، يعلموا 7 لغات خلال كل القرن التاسع عشر. هالمدرسة عطيت كبار، من الجملة البطرك حويك تعلم هون هو صغير، بطرك عريضة تعلم هون، وفي كتير شخصيات مدنية وغيره. بقى وبقي هيك البطرك الحويك لما صار بطرك هو من المنطقة وانه علم هون، شجع كمان يرجع تنمى هالمدرسة وتكبر. الفرق هون بالهندسات والبناء صاروا يزيدوا عليه، كل ما كبرت المدرسة كل ما يزيدوا على هالبناء. لكن بهمني الدور الروحي والثقافي والاجتماعي يلي قام فيه دار مار مارون، بعدين تحول مار يوحنا مارون مع البطرك يوسف أسطرين، يلي قامت فيها المدرسة. هيدا اللي بيبقى لنا اليوم رسالة كتير كبيرة. هون اليوم بالدير في عدة اشياء كثير مهمة فيهم، بيناتهم اذا اليوم حدا بده يزور في او بيشوف الكرسي تبع مارون زي ما بنقول، في الكنيسة كثير قديمة، في التاريخ القديم تبع هذا الدير، واليوم هو الاساس المطرانية تبع البترون مزبوط، وتخيل المرمى وتخيل الاساسي. برمنا بس كمان كل الناس بتسأل عبالي روح وين بروح وين بنام. في جاست هاوس تايني ليتل ميني مع منظر على البحر اسمه سكاي بعتقد. يلا نطلع. سكاي اون يور واي، على طريقتك. هاي منال. نايس، مهضوم زغطور. هيدا هو سكاي. هذا بدي يحجز. هيدا هو سكاي جست هاوس، اوضه زغطور مهضوم، بس في كثير طاولات برا، سو انا بحجزك كلها مع طاولاتها، بعمل بارتي. مزبوط، هو اساسا البروجي معمول اذا حدا عنده شيء ايفنت او شيء يعني هو بيكون بحاجه اكثر للاوت دور سبيس، واذا حدا جاي من بعيد اكيد وبحب ينام. هلا الاوضه صغيره ما بتساع كثير اشخاص، بس انه في صوفا بد وتخت. قديش واحد بيحجز على الليله؟ 300,000 مع سبيس برا، كل شيء، كل هيدا سبيس. لكن الشغله كثير هينه، اذا انا عندي ايفنت، اذا بدكم ارض تتعملوا فيها ايفنت، اذا عبالكم سبيس وكل العالم عم تسال عندي لانشينج لشيء، عندي ايفنت صغير، بس ب 300,000 تاخذوا كل هالسبيس واوضه صغيره، مطبخ زغطور، فيكم تعملوا كيترينج، وباخر النهار بعد ما تودوا كل العالم العازمين وتعبانين بتناموا. أنتوني بس ولو لحظة خليني ضيفكم شيء، ماشي أخذت القصة معكم كلها 3 دقايق، يلا بس ثانية بليز رجعوا. باي باي باي. تاكسي تاكسي، ما بده يشتغل اليوم. يلا نكست ستوب 3 براذرز جن. الشبيبة منا هون، نرجع مرة جاي، بس السبيس بياخد العالم. فيري نايس. فارس كيفك؟ هاي سوري الكليب، أنا جاي بس لشوفهم. موجودين ويسكي وبيرة. خبرني شو ويسكي قصتك. ومارتو بيرة. أنا أحكي بالمشروع في هالكليب اللي عاملين ضجة. 100% مين ما بيطلع لهون بيسأل عن الكليب، حتى بتشوف البروفايل تبع العالم حاطينهم يا البروفايل يا الكفر، الشغل وهالتعب. كله اخذين محلي.
بتفوت على مارتينوس في عندك 3 زون، عندك كامبينج زون، بنجلو زون، تشيل زون، وعندنا الزون كمان الرابعه اللي احنا 3 1 2 3 الرابعه اللي احنا مش فاتحينها السنه هي الايفنت زون. بيجوا العالم بيستاجروا، بنأمن لهم كل شيء بين تويلت، كهرباء، مي، حطب، كل شيء علينا فور فري. اوتيل صغير 100% تقريبا بنجلو 2 3. وهيدي تشيل زون احنا بنستقبل فيها عالم في حال ما كانوا حابين لا ياخذوا لا بنجلو ولا تنت، بيجوا بيقعدوا عنا بياخذوا كل شيء من الريستوران تبعنا. ريستوران فيه 100% بيسين فيه، انا انا بجي بجي الكول فيه كل شيء. بنقول الفوت من الباب وفينا اعيش معك 3 ايام. اهلا وسهلا فيك. مع الكلاب قصدي مشان ميرسي حبيب القلب. شيل اوت زون فعلا اجواء كثير حلوه، في شجر لدرجه ما بتشوفوا شيء حواليكم. هودا العرقات شغل معلم عبده، كله بلدي. العنبات نحن بنعصرهم بلا مكنه بلا بلوط، كله بينشغل على الطب. تفضلوا دغري. very aromatic, very aromatic, very smooth. اوكي هيدا عرق ما بيقرص ما بيزعج، مريح، بيعمل على مظبوط، بيعمل ابيض على كل الكاس، غني سلس وقوي. صار وقت الغداء. انتوا كمان؟ انت كمان. انتوا كمان؟ كمان جديد. انتوا الضيقه يعني؟ مسيطرين على الوضع. طيب يلا من الاخر، شو عندكم؟ عندكم البنجلس فوق والايفنت سبيس، عندكم مطعم الضيعه. انا ريستو بابون. اوكي. شو بدنا ناكل؟ رح ناكل مقانق شكلك زهقان. مارتينوس. ليك خطي شو حلو، تشيكن تشيز. صيدلي بزغرتك؟ حكيم. رح ناكل، رح نعمل رغيفين سخنين 3. وشو رح نعمل بعد؟ شو حابب تاكل؟ حضرتك. يلا بدك تاكل لها سربريز. اكسترا برجر عظيم. تيجي دبل تشيز، تيجي شامبون فيمي، يلا ديل. اوكي. هيدي سبمارين مايونيز نحن كله بنعمله، كل شيء بتشوفه قدامك نحن كل شيء بنعمله، صوص بيتزا كله. هيدا هو نحن عندنا فوق، فينا ننيمك فوق ونطعميكم. اكلنا كثير طيب كتر خير الله. نحن فاميلي بزنس، كل شيء نحن بنشتغله انا والماما والبابا واخواتي. ضيعتنا صغيره مهضومه وفيك توصل نحن حد كيفين دغري، بدي يصير رفقك كيفين. مع انه ما رح تاكل معي، انا باكل وحدي. لا رح اكل معك، رح شاركك اكيد. هونيك فريدي ربحني بالمين. نحن هون بجبل المحابس بحردين. بلشنا بهالشغل ببناء المحابس سنة 2000،
صار في عنا بهالجبل تقريبا 15 محبسة مع عمود أبينا مرسمعان على راس الجبل مع دير مرمرون هوني وتلاميذه. فينا نطلع على الجبل المقدس بحردين. هودي مبدئيا انا عمرتهم مش وحدي مع الناس اللي ساعدونا وساهموا معنا. هون صار مركز حج بيجي من كل العالم لإله، من لبنان، من كل اللي بيجوا على لبنان. هي مبنيه على الطراز القديم، هي عمرها 20 سنه تقريبا وما جاي يعني. وهيدي مبدئيا صار مركز قداسي بهالجبل بضيعة القديس العنطلة الحرديني، السيب الحرديني. بعد نهار عظيم تقريبا قلنا شي 13 وقفه وبعد في 2 رجعنا لوين؟ على حردين وبعدين على نيحه. يوسف تتذكروا عملنا برمة نيحه كانت كتير حلوه، برمنا فوتنا عنده على البيت، غدينا، فرجينا الارزات وغيره من الاشياء، وحتى الخروف والملحمه هالضيعه العظيمه اللي شوي بنسيه وبتخلص السريع عندها رجعنا لها. بس ما كنت عامل حساب انه يصير معي وجع ظهر. يوسف وين رايحين؟ رح نطلع راس الجبل، هو الانترسكشن تبع 3 ضياع، نيحه مزرعه وحردين حاطين عليها الصليب. فيري جود. اوف رود، سياره تحت وطالعين طالعين مشوار، وعم نجرب نلحق الشمس تنفرجيكم سانست رائع على الراس. مش معقول الجمال. بنبلش بأول مرحلة اللي هي خرج تابلو. الخضار أصفر، تراب شوي رملة، الجلول يلي جدودنا مجلليلن، وبالآخر عندكم تنورين. عمايلة الشمال بتشوفوا أرز الرب، فوق القرن السوداء، إهدن، أيتو، وأكيد وحدة من أروع ضياع لبنان مغروم فيها شو بدي أقلكن يلي هي نيحة. بين الخضار البيوت القديمة، كم بيت تزيين يمكن كلهم مع بعضهم، والطريق بتسكر عندهم، فواحد بده يقصد الضيعة مشان هيك بعدها كثير نظيفة وكثير مرتبة. بالوادي كل الأراضي الزراعية. شيء رائع رائع. ربير من تحت الصليب مبين كبير، فبتوقف تحته واو عظمي، وشغل حديد براغي، هوا عواصف هون يمكن شي 100 كيلومتر بالساعه ما في شيء بيهزه. المغامره كانت مش هينه ابدا. اول شيء تبني النخوه انه بدنا نعمل الفكره دغري قالوا اوكي. هلا الشغله انه نطلع نفتح طريق مش موجوده اصلا. اول شيء اخذنا دعم البلديه من الاستاذ باخوس، طلع معنا هو دغري، بس قلنا له بدنا نعمل هيك، كان اول واحد طالع معنا لهون قال بتعملوا اللي بدكم اياه وانا بدعمكم بكل شيء. بس وصلنا لهون خلص ارتاحت القصه. الشباب من المزرعه كانوا بيشتغلوا بالحداده، زوزو عملنا الرسمه تبع الصليب، مهندس تاني ثبت لنا القاعده بالحديد اللي ركبناه هون، عملنا دراسه ركبنا القاعده، ناس اجوا من الديمان ساعدونا بصب القاعده، يعني كل واحد اجى جاب شغله وعملها. كل سنه بنعمل احتفال هون بعيد الصليب، يعني اخترعنا عيد صليب من ماشي، نحن عملنا عيد صليب بس لنقدر نجمع الناس تيجوا يشوفوا كيف ممكن انه لا في ايمان بهيدي الاراضي، وكيف ممكن نبقى باراضينا، بس يشوفوك المحيط انك انت لا عم تعمل شيء فعاليه معينه او اكتيفيتي معينه، لا بصيروا يامنوا اكثر انه خيي نحن وين بدنا نروح؟ نتركها لمين؟ هيدي هي بس الفكره. ميرسي على الطريق، ميرسي على 3 ايام، ميرسي على الاستقبال. يعني بعد ما خلص تاني نهار وطلعوا احلى بلد بالعالم، اهم ارض بالدنيا، اهم شعب بالعالم،
ويا ريت كل الناس بتعرف قيمته وبتقدره قد ما هو. مزبوط؟ يس. تشيرز. يلا سانسيت. تشيرز. صحتك عن جد. اهلا وسهلا. وين بالدنيا في هيك؟ شفناها على بكره من هالميله مع الجبال، كنا تحت بالبترون وشفنا تقريبا شي دزينة جبال قبل ما توصل على تنورين. هلا صرنا بالقلب، وصلنا على تقريبا اخر جبل وعم نشوفها نزول من هون للبحر، من 0 ل 2500 وطلوع. فيه كل شيء لبنان. مثلا لموت وقيامة لبنان كذا مرة، وإذا كل يلي عاشوا قبلنا جدودنا وبياتنا وبطاركي ومطارنا وكهنة ورهبان ورهبات ولساك حملوا وواجهوا كل تحديات العالم من حروب واضطهادات ونزوحات وجوع وموت، واجهون بإيمان كتير كبير. نتطلع برجاء كتير كبير للمستقبل. مثل ما هالدار انبنى، مثل ما لبنان تهدم وانبنى، مثل ما بيروت تهدمت وانبنيت، نحن كمان اليوم قادرين نرجع نبني لبنان من بين الأنقاض، لأنه بالنهاية في شعب بيحب الحياة، شعب عنده إيمان، شعب عنده صلابة مثل صخور مثل هالأرض اللي عايشين فيها، وشعب عنده روحانية، وهالروحانية بتسمح له إنه هو عم بيعيش التجرد عن كل شيء في بهالعالم، عن ملذات العالم، عن سلطة العالم، عن كراسي السلطة، بيتحرر منها، يتجرد عنها، بيرجع بيولد من جديد.